ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ النهارده يوم جديد ووصفه جديده. النهارده هنعمل شوربه الخضار اللي هي الراعي الرسمي للشتاء. مفيش حد مش عارفها. وبالنسبه بقى اللي احنا كلنا يعتبر العالم كله تعبان الايام ديت، لان في دور برد شديد قوي. فهي بجد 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 هي ده العلاج بتاع اي حاجه، مع عصره ليمونه قمر كده هتنسي البرد وهتنسي اي حاجه. يلا بينا نبتدي الفيديو عشان مطولش عليك يا ست البنات. قبل ما نبتدي الفيديو، لو مشتركتوش اشتركوا تحت، فعلوا زر الجرس اللي جنب صورتي عشان يوصل لكم كل جديد، واعملوا لنا تعليق قمر منكم كده وعرفونا انتوا منين. يلا بينا نبتدي. اعملوا لنا لايك، اوعى تنسوا. عشان نعمل شوربه الخضار بتاعتنا معانا ايه؟ معايا الخضار بتاعي عباره عن كوسه وبطاطس وجزر فاصوليا خضراء وبسله، وكل حاجة، كل الخضار الموجود عندك تحطيه. المكونات ديت بس. انت ممكن تحطي مثلا لو ما عندكيش بطاطس حطي كوسة، وحطي جزر، حطي بسلة، حطي فاصوليا، كفاية قوي. لكن انت عايزة تحطي بطاطس مثلا وعايزة تنقصي حاجة نقصي اللي يريحك. دلوقتي معايا هنحط رشة فلفل اسود، ومعايا مكعبين مرقة دجاج، ومعايا معلقة سمنة كبيرة. هعملها بطريقة جديدة خالص هتعجبكم قوي قوي قوي، هتحلفوا بجد بجمالها. وطبعا الشوربة بتاعتي انا عندي شوربة فراخ، لكن انت ممكن الشوربة لو ما عندكيش شوربة ممكن تجيبي مية من الغلاية، مية من الحنفية عادي خالص، تقومي غلياها وهنستخدمها. دلوقتي معنا حلة على النار، حلة على النار عالية، ننزل بالسمنة. جربيها بالطريقه دي بجد هتعجبك قوي قوي قوي، مش هتبطلي اللي انت تعمليها كده. هننزل دلوقتي بالخضار. انا بعد ما قطعت الخضار غسلته غسله كويسه قوي، وبعد ما غسلته حطيته في مصفى زي كده وسبته يتصفى خالص. انما انتي لو هتسيبيه مثلا وهتعملي حاجه، بتعملي اي حاجه في المطبخ، بتعملي اي حاجه في البيت، ونضفتي الخضار بتاعك وقطعتيه، حطيه في ميه وسيبيه بقى على جنب، اركنيه كده على جنب، ووقت ما تعملي الحاجه بتاعتك استخدميه. والدتي بتقولك ما عدا البطاطس، لان البطاطس بتسود. كنت لسه هقولها. ننزل بقى بمرقه الدجاج بتاعتنا. لو عندك مرقه لحمه برضو بتبقى حكايه، ومرقه الخضار بتبقى روعه. المتوفر عندك يعني، ما عندكيش مرقه خالص حطي ملح. عندك دهنه، عندك عايز تحطي دهنه، عايز تحطي ليا وصوره مثلا، اي حاجه. جربيها بالطريقه دي هتعجبك جدا ان شاء الله. نفضل بقى نشوح فيهم كده. ننزل بشويه فلفل اسود اختياري، عايزه تحطي فلفل اسود حطي، مش عايزه تحطي براحتك اللي يريحك. لو اطفال هياكلوا منها بلاش فلفل اسود، بس بيديها نكهه وطعم جميل قوي. ننزل بقى برشه ملح. دايما وانت حاطه مرقه دجاج او مرقه لحمه ايا كان، اي مرقه، افتكري ان هي بيبقى فيها ملح. انا عشان كده ما زودتش الملح بتاعها.
بجد ريحه تحفه تحفه تحفه. قبل ما نعمل اي حاجه الريحه طلعت وبقت زي الفل. لسه بنشوح فيها. احنا بنشوح الخضار كده عشان ينزل الخلاصه بتاعته وينزل كل الجمال بتاعه والعسل بتاعه كده، بيبقى خرافه بجد. وهتدوقيها وان شاء الله هتدعيلي والله. تعمليها بنفس الطريقه وهتدعيلي. اكتبوا لنا تحت في الكومنتات قولوا لنا بتحبوها ولا لا. بجد بفرح قوي من الناس المتابعين الجميله اللي بيكتبوا لي تحت يقولوا لي استمري ويشجعوني. بجد ناس جميله قوي وقلوبهم نظيفه كده. حتى لو مش قادرين ان انتوا تكتبوا او كده اعملوا لي لايك قمر زيكم كده. نوسع بقى عشان ننزل الشوربه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ساعات لما بعمل الشوربه وكده وبتزيد مني بسيبها في الفريزر، اللي هي الشوربه العاديه بتاعت الفراخ او اللحمه، بسيبها ساعات في الفريزر وتخرجيها. بتقعد معاكي مثلا من 3 اسابيع لشهر. تطلعيها وتاكليه بجد تعملي بيها الاكل بتبقى حكايه، بتبقى جميله قوي قوي. جربيها وان شاء الله هتشكريني جدا. دلوقتي نزلنا بالشوربه بتاعتنا كلها. دوقي بقى ملحها، شوفي ناقص حاجه، ناقص ملح، ناقص اي حاجه حطيها. ده شكلها جميل بعد ما خلصنا ونضيف عليها بقى. دلوقتي وصلنا لنهايه الفيديو مع شوربه الخضار اللي زي القمر. بجد ريحه جميله قوي قوي، جميله جدا. ان شاء الله هتعمليها وتعجبك يا ست البنات، تعجبكم كلكم ان شاء الله، تعمليها احلى مني كمان. وعملنا الفاصوليا ديت هتلاقيها تحت في صندوق الوصف، والرز بتاعي بشعريه برضو هتلاقوه تحت في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.